ورحمة الله تعالى وبركاته، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. وعلى بركة الله نبداو نقولوا بسم الله. جبت لكم خواتاتي soupe سهلة ما فيهاش كاع خضار بزاف، غير بطاطا وحبة كروطة وحبة بصل، اقتصادية، لا لحم لا دجاج. حبة بصل تكون متوسطة كيما هكا. ولا الماكلة تاعكم خواتاتي باه تجيكم بنينة لازم تتقلى مليح. والبصل نقطعوه عشوائي parce que من بعد هذا كلشي غادي ينطحن بال mixeur. نديرلها شوية مارغرين، شوية زيت، شوية ملح، وشوية فلفل اسود وسكنجبير، هذا مكان. ونخلوها تقلى غاية، كي تقلى لنا كاع غاية نمرقوها تاع البطاطا. وانا جبت غير عرش تاع كرافس، نديرهم كاع يتقلوا بعد نوريكم. شوية ملح، شوية حرور او فلفل اسود، وشوية سكنجبير. هادو هما التوابل les épices. نديرلها شوية مارغرين ومغرف تاع زيت. وعلى بالكم الزيت راهي قليله بزاف، ماذا بكم تستحافظوا عليها. وكما قلت لكم باه الماكلة تاعكم تجي بنينه على الاقل تقلى غاية. محل انا درت الماء فوق البطاطا على حسب نحتاج الى ونغطيها ونخليها طيب. ال soupe تاعنا ولا الحساء اللي طاب غادي نطحنوه بال mixeur، نديرو له 3 حبات تاع فرماج، اي نوع تاع فرماج يكون عندكم، مثلثات او carré ولا جبن الطاري ولا تاني crème fraîche. نطحنو. هذا هو القوام تاع la soupe تاعنا. ولا تبغيها ثقيلة اكثر من هكا تزيد البطاطا، انا نبغيها بهذه الطريقة. السمك تاعها صدقوني جات بنينه بزاف، ما فيها لا لحم لا دجاج لا والو. ال soupe simple بصح شابه بزاف في البنه. ان شاء الله تعجبكم والسلام عليكم. شوفوا القوام ما شاء الله.